السلام عليكم. شو ما جاوبنا كاكي وين؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اي والله شو اجاوبك؟ يعني ما اعرف، اباوع على هذا، اباوع على هاي الشغل، اباوع على هاي ما شاء الله، اباوع على هاي صلوات ما شاء الله تبارك الرحمن، ما اعرف شنو هاي الشغل. كان صافن عليه انت. هاي شلون ما اصفن؟ اي واحد يجي يصفن عليه من جماله، من شغل ماله. باع الشغل، شوف الشغل كله شغل. شغل شغل فد شيء حلو كله. كلش. لا لا، شنو الشغل؟ شي يخبل. شنو الشغل حلو؟ إحنا ماكو شي نجيب يطلع منك مو إحنا ما حلو. نجيب ما شاء الله. وما هم يكتبون بالتعليقات شغلاتكم يتجنن. رحم الله والديكم، اشكركم. تسلم، عاشر ايدك استاذ برام. عيني.